مساء الخير، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هسه كنت اتغدى وشفت مكان يبيع چاي مسالة. أنا بالنسبة لي اي شيء هندي احبه، الاكل الهندي اموت عليه لانه حار، انا احب الاكل الحار. يعني هسه اريد اجرب وما اجرب لانه احس يعني هواية ببهارات، وهاي البهارات القوية. فهسه حجربه، حجازف واجربه، حتى اذا طيب اقول لكم جربوا، اذا ما طيب اقول لكم لا تجربوا. يلا تعالوا وياي. هياته، هذا هو المحل ماسالا ماستر، شغف الاكل الطعام الهندي، والله شغف يخبل الاكل الهندي. طلبت الشاي وقال لي 5 دقائق، الف الف وارجع له. شوفوا اراويكم هذا المكان ايش قد حلو. اريد اجرب بس اخاف. هي جبت الشاي وراح اجربه وياكم. حار بس الطعم يخبل، يجنن، مو بس يخبل والله، كلش كلش طيب. دا احس بطعم كليتشه ما ادري ليش، يمكن لان بيهيل، بس والله كلش كلش طيب. اذا شفتوا منه جربوه على مسؤوليتي، حتى اطيب من شاي كرك. ريحة البهارات تعط منها، كلش كلش طيب، حبيته.